اما اكلم المدام بقى شوف عايزه حاجه كده قبل ما اجي. مالك كل هات هات مفيش خد. المره اللي قلت لها اخد حاجه يعني كله هات هات مفيش حاجه اخدها، قالت لي خد الزباله وانت نازل. هلو حبيبي عامل ايه اخبارك ايه كله تمام؟ طب الحمد لله I'm coming back home يا حبيبي. عايزه حاجه؟ ايه الضحكه دي؟ قصدك ايه يعني؟ وقصدك ايه بابروم يعني؟ انت بتعايريني؟ انا اسف يا حبيبي انا اسف معلش انا متوتر على اعصابي سمعتها روم اتاريك انت بتقولي في الليفنج روم. انا اسف حساس اليومين دول حساس بزياده. يلا منه لله كليني لو كان سبسكه عدى ما كانش ده بقى حنه. لا مش قصدي يا حبيبي مش بكلمك انت بقول لك غيابي عنك هيقتلني. انت سمعتيها ايه؟ معلش ممكن اطلب منك طلب بلاش نتكلم انجليزي يعني اليومين دول احسن مع في بعض اللبس كده بيحصل وكلمات بتخش في بعض فعندي حساسيه اليومين دول لغايه اما اهدى بس. ايه؟ انت بتقولي لي ساوث جيت؟ انت بتتريق عليا؟ انا اسف يا حبيبي سمعتك غلط. ايوه حبيبي خلي البواب يفتح الجيت عشان معايا شيل كتير عاوز افتحها يعني عشان اعرف اطلع الحاجه. سلام يا حبيبي سلام مع السلامه. منك لله يا ساوث جيت انت والمنتخب الانجليزي. جبت لي حساسيه وارتكاريه عملت لي عقده. منك لله بقيت افهم الناس غلط يا رب. واهلا وسهلا بيكم جميع مشاهدي ومتابعي قناه وبرنامج البوب شو. اهلا وسهلا بيكم ومعاكم ايهاب في حلقتنا الاخيره من برنامجنا فانسي اليورو 2021. طبعا كلنا تابعنا المباراه النهائيه اللي كانت ما بين انجلترا وايطاليا وشفنا حصل ازاي وازاي المنتخب الايطالي كسب وتوج ببطوله هذه الكاس اليورو 2021. ونتفق او نختلف فاكيد ان اللي كسب هو الافضل، سواء كان هو الافضل في الدفاع هو الافضل في الهجوم هو الافضل في الاستحواذ او حتى الافضل في الاستهبال. المهم ان هو الافضل هو اللي كسب. صحيح ان المباراة خلصت بركلات الترجيح اللي نعتبر بيها نقول يعني ركلات الحظ الترجيحية، لكن ما نقدرش ننكر ان المنتخب الايطالي قدم بطولة كويسة ومستويات رائعة في مختلف المباريات اللي خاضها في البطولة دهيت زي برضو المنتخب الانجليزي. لكن طبعا في الاخر لازم هيبقى عندنا كسبان وفي واحد هيبقى خسران. طبعا العالم كله قبل بطولة اليورو كان حاجة وبعد بطولة اليورو بقى حاجة تانية. النهاردة بقى هنتكلم في حلقتنا وبرنامجنا النهاردة عن العالم بعد اليورو بعد ما انتهت بطولة اليورو بقى عامل ازاي، ايه ابرز ردود الافعال، المنتخب الانجليزي عامل ايه، المنتخب الايطالي عامل ايه. وهنتكلم برضو شوية كده في شوية تفاصيل كده المباراة ازاي المنتخب الايطالي قدر يكسب المباراة دهيت ويكسب البطولة وياخد الكأس، واسباب برضو الهزيمة لمنتخب انجلترا وساوث جيت والاخطاء اللي وقع فيها. وهنتكلم برضو عن التوقعات اللي كنت عاملها قبل البطولة انا حققت منها قد ايه. وهنتكلم برضو عن طبعا بعض الارقام والاحصائيات للبطولة دهيت. وهنتكلم برضو عن اخبار الليج بتاعنا وهنشوف كده مين العشر الاوائل اللي تصدروا قائمة العشر الاوائل من بطولة الليج بتاعت البرنامج بتاعنا ليج البوب شو. تعالوا كده مع بعض نبدأ نتكلم بمنتهى الحيادية والموضوعية وما يبقاش فيه بيننا وبين بعض اي تحيز لاي فريق، ونشوف كده بالعقل كده ايه اللي حصل بين انجلترا وايطاليا وايه اللي خلى ايطاليا تكسب بالبطولة دهيت. بس الاول قبل ما ابدأ اتكلم في اي حاجة انزل دوس اللايك المتين وما تنساش الشير، ولو لسه مشتركتش معايا في القناة خش اشترك معانا في القناة واعمل سبسكرايب للقناة. هتلاقي زرار احمر تحت هتدوس عليه وجنبيه جرس التنبيهات هتفعله. ويلا بينا نشوف عندنا ايه النهارده. هنبدا القصه من بدايه دور النصف النهائي من مباراه ايطاليا واسبانيا اللي شفنا فيها المنتخب الايطالي بيواجه المنتخب الاسباني، المنتخب الشاب الطموح اللي كله شباب وكله حيويه وقدامه مستقبل باهر بقياده احد واعظم مدربين كره القدم للمنتخبات الموجوده على الساحه اليومين دول وهو لويس انريكي، اللي قدر بمجموعه من اللعيبه الحديثه والشابه قدر ان هو يوصل الدور نصف النهائي من البطوله، وزي ما بيقولوا كده مكان ما بين قوسين او ادنى من التأهل للمباراة النهائية.
في واحدة من المباراة هو كان الأفضل فيها من المنتخب الإيطالي على كل المقاييس وكل الأصعدة. استحواذ، طبعا محاولات على المرمى، شوطات، كل اللي انت ممكن تتخيله، وخرج في الآخر بركلات الترجيح، طبعا برضو بركلات الحظ الترجيحية اللي كان نجمها الأول وبطلها هو جورجينيو، اللي قدر يحرز الجون أو ركلة الجزاء الأخيرة اللي يتأهل بيها المنتخب الإيطالي قدام المنتخب الأسباني. المنتخب الإيطالي كان داخل المباراة دهيت بيعاني من غياب مهم ومؤثر جدا اللي هو سبينازولا على مستوى الدفاع، طبعا اللي كان مؤثر على مستوى الدفاع والهجوم، لكن طبعا الحماسة والجرينتا بتاعة المنتخب الإيطالي قدرت تتغلب على كل العواقب دهيت علشان تقدر تتأهل على حساب أسبانيا للمباراة النهائية. وعلى الناحية التانية مباراة إنجلترا والدنمارك اللي شفنا فيها مباراة قوية، وكانت المنتخب الدنماركي فيها قدر يثبت قد إيه إن هو ند قوي جدا للمنتخب الإنجليزي، وكان ممكن يتفوق عليه كمان. شفنا إزاي المنتخب الدنماركي تحول من ساعة إصابة إريكسن وبقى منتخب مش موجود في الحسبان لمنتخب بيبقى يعتبر هو الحصان الاسود بتاع البطوله، وقدر يوصل المباراه لنصف النهائيه. لكن ركله الجزاء المثيره للجدل اللي جت في اخر الشوط الثاني الاضافي طبعا لستيرلينج، اللي طبعا جت بعد كده لقطه بتبين ازاي ان المدافع التحم بركبته في ركبه ستيرلينج وكعبله. وبغض النظر عن ان اللقطه ديت تستاهل او ما تستاهلش، لان كمان كان في لقطه قبليها كانت عجيبه جدا، وهو وجود كورتين في الملعب ساعه اختراق ستيرلينج لمنطقه ال18. طبعا برضو ديت من ضمن الحاجات الغريبه جدا اللي كانت الناس مستعجبه لها، لكن خلاص فات اوان الكلام ده، وانجلترا قدرت تتاهل على حساب الدنمارك 2-1 في مباراه قويه كان نجمها الاول هو كاسبر شمايكل. ونهايه المباراتين دولت يتم الاعلان عن طرفين المباراه النهائيه، وهو المنتخب الايطالي والمنتخب الانجليزي في مواجهه يعتبر كانت متوقعه. بالنسبه للمنتخب الايطالي من بعد ما شفناه من اول مبارياته في دور المجموعات توقعنا ان المنتخب دوت بقياده الراجل اللي هو روبرتو مانشيني اكيد ايطاليا هتروح بعيد في البطوله ديت واحتمال تتواجد في المباراه النهائيه. وبرضه نفس الفكره بالنسبه للمنتخب الانجليزي، وبرضه ده يعني كان احساس يعني معظم الناس ان انجلترا ممكن تبقى احد طرفي اللقاء النهائي في هذه البطوله، وخصوصا ان هيبقى بيتلعب على ارضها ووسط جمهورها. طبعا اعلن الويفا ان المباراه النهائيه هتتقام في ملعب ويمبلي بحضور 60,000 مشجع من المشجعين. طبعا يعني ملعب كبير، ملعب بيشهد نهائيات كتير على مستوى اوروبا، فبيشهد النهائي المثير للجدل اللي هو بين المنتخب الانجليزي والمنتخب الايطالي لبطولة اليورو 2021 بحضور 60,000 من المتشجعين طبعا بالنسبة لهنا وهنا. وبدأ حملة من السخرية على جملة كاسبر شمايكل بتاعت كامينج هوم او كامينج باك هوم، يعني ان هو بيستعجب هي جت هوم اصلا من امتى، فراحوا عاملينها له يفط ومسجلينها له في قلب الشوارع بيتريقوا فيها على كاسبر شمايكل، بيقول لك اهي جايه هوم اهي. وطبعا بما ان الايطاليين صيع فما سكتوش، فراحوا واخدين نفس الجمله بس بدل ما تبقى اتس كامينج باك هوم خلوها اتس كامينج باك روم. وما خبيش عليك ان بدات معظم الجماهير الانجليزيه تستعد للاحتفال رسميا، خلاص كانهم خدوا البطوله. وقبل المباراه النهائيه باسبوع او 10 ايام كان في انباء عن التجديد لساوث جيت بالرغم من اي نتيجه من نتائج المباريات اللي هو كان بيلعبها ساعتها، وقال لك مش مشكله مهما كانت النتيجه ساوث جيت هيتجدد له. فيعني يعتبر كده ساوث جيت والمنتخب الانجليزي ما عندهمش حجه، الملعب على اللعب على ملعبهم وعلى ارضهم وسط جمهورهم. ساوث جيت اللي التعاقد بتاعه خلاص اتجدد، ما علفوش ضغوط، مع مش مطالب ان هو لازم يكسب او باي نتيجه، لا شالت الضغوط دي من عليها. معاك الاعلام، معاك وسائل الصحف المختلفه، المواقع الالكترونيه، وسائل التواصل الاجتماعي، البلد كلها معاك. وبدات بقى معظم مناشدات المشجعين الانجليز او الناس الانجليز ان هم ياخدوا يوم الاثنين اللي هو اليوم التالي للمباراه انه ياخدوه اجازه، هيبقوا بيشجعوا مش فاضيين، يعني هنسهر طول الليل بنشجع ونقعد بقى نحتفل وطول الليل نحتفل مش بفوز المنتخب الانجليزي، مش فاضيين بقى للشغل والكلام ده. فيا ريت يعني يا عم بوريس جونسون طبعا رئيس وزراء انجلترا يا ريت تدينا اليوم ده اجازه والعيال ما تروحش المدارس ونقعد بقى نتفرج على الماتش ونشجع ونحتفل كانهم خدوها رسمي خلاص يعني. اما بقى على الناحيه الثانيه المنتخب الايطالي رافع شعار دعونا نعمل في صمت، فكان واضح قد ايه ان المنتخب الايطالي مركز واللعيبه مركزه وما بتشغلش بالها باي حاجه من الكلام ده. هو طبعا في مفارقه عجيبه جدا في المباراه النهائيه بين منتخب البلدين دولت، ان لعيبه الفرقتين كلهم لعيبه محليه في الدوريات بتاعه البلد بتاعها، يعني الايطاليين بيلعبوا في الدوري الايطالي
مفيش محترفين بره قليلين، ممكن جورجينيو. ونفس الفكره بالنسبه للمنتخب الانجليزي، كل اللعيبه الانجليز بتلعب في البريمير ليج في الدوري الانجليزي ما عدا تريبيه وسانشو، هم بس اللي بيلعبوا بره الدوري الانجليزي. فاعتبر كده ان الاثنين داخلين بالمحليين، يعني تقدر تقول منافسه بين الدوري الايطالي والدوري الانجليزي. وعلى فكره بالمناسبه من الدوري الايطالي في الموسم الاخير حقق سكور اعلى من الدوري الانجليزي، وده يدل على ان الدوري الايطالي بقى دوري قوي وفي منافسه قويه زيه زي البريمير ليج ويمكن احسن منه كمان. طبعا قبل المباراه بيوم تم الاعلان ان هم واخدين المنتخب الايطالي هياخدوا معاهم سبينازولا يحضر معاهم المباراه، علشان الراجل ده يتكرم بسبب مجهوده اللي اداه طول المباريات اللي فاتت. وان طبعا المنتخب الايطالي ما بينكرش ابدا المجهود اللي بذله سبينازولا، ان هو يعتبر من احد الاسباب الرئيسيه في وصول المنتخب الايطالي للمباراه النهائيه. وجابوه بقى بينزل بعكاكيز من الطياره وبيتعكز، ويعني قصه كده، واخدينه طبعا معاهم علشان يعني يعتبر زي شكر كده لسبينازولا. والناحيه الثانيه برضو قبل المباراه بيوم المنتخب الانجليزي يعلن اصابه فودن في التدريبات، وان هي مش اصابه قويه لكن اصابه تقدر تمنعه من انه يشارك في المباراه. واعتقد كده ان فودن كان دوره ممكن يبقى مهم جدا لو كان تواجد في المباراه ده. هي بحسه كده حماسي وعنده جرينتا قويه كده وعنده انتماء للمنتخب الايطالي، مش متخاذل مش متكاسل. وشفناه عمل شغل رائع ازاي مع مانشستر سيتي وجوارديولا في المباريات الاخيره اللي لعبها مانشستر سيتي. فبصراحه فودن اعتقد ان هو كان ممكن يبقى مفيد جدا في المباراه دي. زي ما قلت لك ان تم الاعلان المباراه هتتلعب في ملعب ويمبلي بحضور 60,000 من المشجعين الفرقتين. والغريبه ان كان في مناشدات من الاتحاد الانجليزي والويفا والحكومه الانجليزيه بيقولوا للمشجعين الايطاليين بلاش تيجوا. وفعلا تقريبا معظم الناس اللي حضرت من اللي بتشجع المنتخب الايطالي اللي كانوا متواجدين في المباراه هم حوالي 7,000 مشجع، اغلبهم من الناس المقيمه وعايشه هناك. طبعا بقى قبل المباراه بدات الجماهير تروح لملعب المباراه وعايزين يدخلوا، في تدافع وفي شغب وفي ضرب وفي يعني زق وعنف، وفي لعيبه في مشجعين كتير دخلوا الملعب من غير تذاكر ومن غير ما يدفعوا ومن غير ما يبقى حاجزين. كانت يعني ايه غوغاء. طبعا بقى ده غير ساحه الانتظار منظرها اللي كانوا سايبينه زباله ورامين كل حاجه زباله في كل حته. يعني المشجع الانجليزي ده مشجع مقرف. الاغرب من كده ان ساوث جيت طلع في مناشده بيناشد فيها الجماهير يقول لهم يا جماعه بلاش نتريق على النشيد الوطني بتاع المنتخب الايطالي، لان ممكن ده يكون من احد الاسباب اللي تخلي المنتخب الايطالي يبقى اكثر اصرارا على انه يفوز بالبطوله ديت وبالمباراه ديت، واحنا مش عايزين كده يا جماعه، عايزين نهديه. المنتخب الانجليزي في البطوله دي اتعمل له الللي بمعنى كلمه اتعمل له الللي. معظم مبارياته كلها اتلعبت على ويمبلي ما عدا مباراه وحيده بتاعت مباراه اوكرانيا دي اللي اتلعبت في روما، لكن غير كده المنتخب الانجليزي لعب مبارياته كلها على ارض وسط جمهور، ولا سافر ولا اتبهدل ولا راح ولا جه. غير ان طريقهم كان سالك في البطوله، لا قابله عقبه كده ولا كده، ما فيش غير المنتخب الالماني اللي هو ما اصلا ما كانش في احسن احواله. ولما تيجي تبص كده على المنتخب الانجليزي تلاقي هو المنتخب الوحيد اللي عنده دكه تقيله وقويه تقدر بيها تعوض اي غياب لاي لاعب بدل الواحد 2 و3، غير اللي ما التحقوش بالمنتخب اصلا. ساوث جيت ينزل المباراه دهيت بشكل مختلف وعكس كل المباريات اللي لعبها من بدايه البطوله لغايه المباراه النهائيه. واقدر اقول لك كده انه تقريبا عمل زي ديشامب المدرب بتاع المنتخب الفرنسي، ولعب بطريقه 5-2-3. 5 يا مفتري في الدفاع. يعني انت يعني بدل ما تهجم وعلى ارضك وسط جمهورك تخوف الفريق اللي قدامك، تحاول تاخد منه الكره وتضغط عليه، عايز تدافع. زي ما فهمتكم قبل كده ان فكره اللعب ب3 قلوب دفاع هي فكره بقت دلوقتي مسيطره الى حد ما على معظم المدربين في العالم وبيحاولوا يجربوها، بقت من احد الطرق الجديده، لان طريقه 5-2-3 بسهوله تقدر تتقلب ل 3-4-3، ممكن تتلعب في التشكيله ديت باكتر من طريقه. فبقت الطريقه دهيت يعني ليها مميزات كتيره جدا، وبقت محاوله يعني معظم المدربين بيحاولوا يطبقوها، لكن المشكله عند اللعيبه اللي لسه مش متاقلمه على الطريقه دي. اما بقى المنتخب الايطالي نازل بتشكيلته هياها بنفس اللعيبه ما بيغيرهاش، وبيلعب بطريقه 4-3-3 ولا تفلسف ولا عمل ولا سوى ولا اي حاجه. طبعا الطريقه اللي نازل يلعب بها ساوث جيت ديت اكيد كانت تنم عن قلق كبير جدا، وقد ايه انه كان خايف من المنتخب الايطالي وخايف من المباراه ديت، واكيد زمان وصدر المشاعر ديت لكل اللعيبه اللي معاه. هو قرر انه بدل ما يلعب بساكا في بدايه المباراه قرر انه يقعد ساكا ويلعب بتريبيه. وتريبيه طبعا هو يعتبر عنده الجانب الدفاعي اكتر من الجانب الهجومي، على عكس ساكا اللي مندفع وبيطلع لقدام وبيزيد كتير قدام.
لغايه الدقيقه 2 كلنا كنا شاكين في ساوث جيت والطريقه اللي هو كان بيلعب بيها، لكن بعد الجون اللي جابه لوك شو الرائع اللي من لمسه واحده وكان اسيست تريبيه، كل الناس قالت بس ده ساوث جيت فاهم بيعمل ايه. وشوف الحظ والقدر، يعني مفيش احسن من كده، المباراه النهائيه على ارضك وسط جمهورك وفي الدقيقه 2 بتجيب جون في الفريق اللي قدامك، فانت مفيش عندك عذر بعد كده خلاص، يعني انت دمرت الفريق اللي قدامك. لكن مفيش فايده، ده قلق ساوث جيت اكتر وخلاه يخاف اكتر واتربك اكتر ان هو متقدم على المنتخب الايطالي 1-0 وخلاص هاني هناخد البطوله. طبعا زي ما بقول لك طريقه 5-2-3 ديت كانت في وسط المباراه بتتقلب ل 3-4-3، لكن المشكله ان الباكين اليمين والشمال معروف ان عندهم ميول دفاعيه اكتر من الميول الهجوميه، واكيد كان ليهم تعليمات انهم ما يتقدموش كتير. وطبعا حواريك زي ما انت شايف في التشكيله اللي قدامك كده ان المنتخب الايطالي مع تحسن اداء المنتخب الانجليزي وسيطرته على الكوره واللعب ومسك الكوره كويس، وبرضه حصل اصابه لجورجينيو، اضطر ان روبرتو مانشيني يعدل الطريقه ويعدل الخطه، وبدل ما عاد بيلعب ب 4-3-3 لا بقى بيلعب ب 3-5-2 وساعات كانت تتقلب ل 3-6-1. كل ده كان بيحاول يسيطر على نص الملعب وياخد نص الملعب من المنتخب الانجليزي، وبرضه وصل في مرحله من المراحل زي ما انت شايف قدامك كده انه يلعب كيزا جنب انسيني. ولو انت شايف كده قدامك في التشكيل اللي قدامك زي ما انت شايف ساوث جيت كان نازل في اول ربع ساعه من المباراه عامل تكتل كبير في وسط الملعب، لان روبرتو مانشيني طبعا حاول على قد ما يقدر انه يفتح الملعب بالعرض كده فيضطر يفك التكتل بتاع المنتخب الانجليزي، وبالحركه دي قدرت تكشف مساحات كتيره جدا جوه خط الوسط المنتخب الانجليزي، وبدا يتفتح الملعب وبدا المنتخب الايطالي يلاقوا طريقه للمرمى بتاع بيكفورد. لكن برضه لازم نبقى بنقول الحقيقه ان ماونت لو كان في حالته الطبيعيه وفي ادائه اللي هو متعود عليه ما كانش كل ده هيحصل في وسط الملعب، وكان هيعملوا له 1000 حساب، وما كانش وسط الملعب المنتخب الانجليزي هيتاخد منهم بالمنظر ده. ومع بدايه الشوط الثاني وزي ما انت شايف كده قدامك نلاقي ساوث جيت نازل بتشكيله عجيبه جدا، وهي 5-2-3، مدرب جبان عايز يحافظ بقيه الشوط الثاني كله على الجون الوحيد اللي هو جابه. اما روبرتو مانشيني على الناحيه الثانيه لاحظ كده ان موبيلي مش واكل مع الثلاث قلوب دفاع بتوع المنتخب الانجليزي، ولقى ان هو مش مأدي معاهم ولا عارف يشوط ولا عارف يلعب ولا عارف يعمل حاجه. فالراجل اتعلم الدرس من لويس انريكي مدرب المنتخب الاسباني، فراح ساحب ايموبيلي وراح منزل بداله بيراردي غير كاستاندا اللي هو برضه لاعب في خط الوسط، وبقى كده بيلعب من غير مهاجم صريح، وبقى المنتخب الانجليزي حيران الكرة هترجي منين؟ مين المهاجم؟ وراح مخلي انسيني وكيزا في جنب مع بعض، وطبعا بقى بيلعب بطريقة المهاجم الشادو او مهاجم الظل او المهاجم الخفي اللي طبعا حيرت كتير الدفاع بتاع المنتخب الانجليزي لغايه اما ينجح بنوتشي في الدقيقه 67 انه يجيب جون التعادل. انت كاي مدرب بتلعب على ارضك وسط جمهورك ودخل فيك جون التعادل، فطبعا عايز تهجم وتستغل برضو وجود الجماهير معاك في صفك يعملوا ضغط كبير على الفريق المنافس، فتقوم تغير في التشكيله وتبقى تشكيله هجوميه، الا ان الراجل لعب برضه ب4-5-1 لغايه شويه كده في الدقيقه حوالي 70 او حاجه و70 لغايه ما سحب تريبيه وراح منزل ساكا واتغيرت ل4-3-3 وبقى في شكل هجومي اكتر. طبعا ده يبين لك قد ايه ساوث جيت ان مدرب امكانياته محدوده وامكانياته على قده وقليل الحيله، وطبعا ما نقدرش نقارنه بروبرتو مانشيني اللي ليه تاريخ وباع طويل وتاريخ كبير ومهم في عالم التدريب، وخصوصا مثلا مع السيتي او مع الانتر اللي حقق معاهم بطولات كتير. لكن زي ما بقول لك ده يبين قد ايه ساوث جيت قليل الحيله، وان هو يعني الخبره التدريبيه عنده قليله. راجل زي ده عنده كميه اللاعبين المهاريين العظام اللي معاه اللي مش قادر يستغلهم ولا قادر يستغل امكانياتهم. واحد مثلا زي تشيلويل، الراجل ده ما لعبش ولا مباراه، كالفرت لوين لعب 18 دقيقه بس، حتى فودن ما لعبش كتير ولا خد فرصه كتيره وانصف في التدريبات. وطبعا بقى غير موضوع حركته انه ينزل لعيب ويلعب شويه ويسحبه ويرجع ينزل واحد تاني مكانه، حركه عجيبه جدا. انا ما شفتش اي مدرب في البطوله بيعمل حركه زي دي. ده غير كده انه يا عيني مصدر الراجل ساكا الغلبانه ب 19 سنه في ان هو يشوط الشوطه الاخيره او الركله الاخيره اللي على اساسها متحدد كل حاجه، مستقبل البلد والمنتخب ومنظرهم قدام الناس، وتيجي على الشاب الصغير ده تحط فيه المسؤوليه الكبيره دهيت. طب وبالنسبه للناس التانيه اللي ما شاطتش، واحد زي جريليش ده ما خليتوش يشوط ليه؟ وطبعا جريليش اتهاجم بسبب القصه ديت، هو طلع قال لك انا قلت له عايز اشوط وهو ما رضاش يخليني اشوط. والناس اللي فاكره ان موضوع ضربات الجزاء دي حاجه سهله، لا دي حاجه صعبه جدا. كوره مصيريه زي دهيت ما يشيلهاش عيل صغير عنده 19 سنه لسه بيبدا.
ساكا مش هنختلف عليه انه لعيب كويس ولعيب مهاري ويجي منه مستقبله كبير جدا مع المنتخب الانجليزي، وشفنا قد ايه مستواه الرائع مع فريق ارسنال في الدوري الانجليزي، وان كان شايل فريق ارسنال كتير على فترات طويله من الموسم. الدليل برضو على كلامي ده ضربه الجزاء اللي جت لمصر في المباراه اللي اتاهلنا بسببها لكاس العالم، وشفنا محمد صلاح وهو داخل يتصدر وياخد الكوره ديت علشان يشوطها من ضربه الجزاء ويجيبها جون ومصر تتاهل لكاس العالم. كلوب اول ما شاف المنظر ده على طول عين صلاح هو اللي يشوط ضربات الجزاء في ليفربول، واحد بالثبات الانفعالي وبالثقه ديت كلها، لا يتحط في اي موقف يشوط مش هخاف منه. طبعا هتيجي تقول لي يعني نغيره ونمشي ساوث جيت، هقول لك لا طبعا ما ينفعش، احنا عندنا السنه الجايه خلاص بطوله كاس العالم، مش معقوله بعد المجهود اللي اتبذل ده كله نرجع نمشي ساوث جيت ونجيب مدرب جديد يرجع يبني من اول وجديد، فلا المفروض الراجل ده يفضل موجود علشان كاس العالم اللي جاي. ويعني برغم اللي حصل انا مش هقدر اقول لك ان ساوث جيت وحش، راجل كاس العالم اللي فات تأهل للنصف النهائي، وان الموسم ده والبطوله ديت بطوله اليورو وصل للنهائي، فممكن طبعا في كاس العالم يحقق مفاجاه ويوصل للنهائي برضه، ممكن ياخد كاس العالم الله اعلم، لكن تقدر تقول كده ان هو في منحنى تصاعدي. هو الراجل حتى في المؤتمر الصحفي قال لك احنا لو رجعنا كده لمستوى المنتخب الانجليزي من فتره طويله هنلاقي ان المنتخب الانجليزي مستواه في تصاعد، وكفايه انه قادر يتعامل مع اللعيبه الانجليزي اللي عايزين نوع معامله خاصه مش اي مدرب هيعرف يتعامل معاهم. وعلى ذكر الانجليز نيجي هنا بقى للمشجعين. بعد المباراه ما خلصت المشجعين الانجليزي يعملوا ايه؟ يطلعوا بره الملعب بتاع ويمبلي ويستنوا كل المشجعين الايطاليين اللي طالعين وينزلوا فيهم ضرب. حاجه تبين بصراحه قد ايه ان المشجع الانجليزي ده مقرف، ده غير كميه الاهانات ورسائل العنصريه اللي اتوجهت على مواقع التواصل الاجتماعي المختلفه لسانشو وراشفورد وساكا، اللي اضطرت ان رئيس الوزراء بعد نهايه المباراه بساعه يطلع يقول ان احنا بنرفض التصرفات ديت وبنرفض الكلام ده واحنا ورا المنتخب بتاعنا وهنشجعه منين ما يكون. وكميه الرعب والذعر اللي شافوها الثلاث لاعبين دولت من الرسائل والتهديدات اللي جات لهم خلت عند بعض الناس، يعني واحد جايبين رساله لطفل صغير بيلعب في التدريبات تقريبا في فريق كده من الفرق الانجليزيه، انا مش متذكر بالظبط، لانه كان بيوجه رساله لابوه بيقول له انا خايف ان الناس تعمل فيا زي ما عملت في ساكا لو لعبت للمنتخب الانجليزي، على اساس انه شبهه يعني. ده غير تويتر نفسه موقع التغريدات العالمي اللي طلع ونشر بعد كده وقال لك احنا حذفنا اكتر من 2000 رساله عنصريه وتهديد للثلاث لاعبين، واوقفوا مئات الحسابات عن العمل اللي وجهت الرسائل العنصريه دي للاعبين دول. طبعا العالم بعد اليورو اختلف خالص لما شاف الوجه القبيح للمشجع الانجليزي، وده على مستوى التشجيع. اما على مستوى كوره ولعب كره القدم واللعيبه بدأ بقى يدور على اللعيبه اللي تميزت في البطوله ديت، واحد زي دامسجارد من الدنمارك، او واحد مثلا زي دوكو من بلجيكا، او لوكاتيلي وجورجينيو، وطبعا كييزا من المنتخب الايطالي، او سانشيز من المنتخب البرتغالي، ودامفريس من هولندا، وباتريك تشيك من تشيك، وبيدري من اسبانيا. كل اللعيبه دول وغيرهم كتير اتألقوا في البطوله ديت، بدأت معظم الانديه تدور عليهم وتجري وراهم. اما تيجي كده تبص على احصائيات البطوله ديت تكتشف فعلا ان هي البطوله دي من اقوى البطولات اللي اتلعبت على مدار التاريخ بالنسبه لبطولات اليورو. بطولة اتلعب فيها 51 مباراة، تم إحراز 142 هدف فيها. تعالوا كده بسرعة أوريك معظم الإحصائيات اللي في الآخر كده مع نهاية البطولة، نشوف كده إحصائياتنا عاملة إزاي. طبعا نشوف عندنا المنتخب الإيطالي والمنتخب الأسباني بيتصدروا قائمة المنتخبات الفرق الأكثر تسجيلا، وأسبانيا بتحتل المركز الأول في قائمة الدول الأكثر استحواذا للكورة، وبرضه اسبانيا بتحتل المركز الاول في قائمه الدول الاكثر تمريرا، وايطاليا بتحتل صداره قائمين المنتخبات الاكثر محاوله على الجول. ايطاليا برضه بتحتل المركز الاول في قائمه الدول الاكثر عرقله واعتراض للكرات، وبرضه ايطاليا بتتصدر وتحتل المركز الاول في قائمه المنتخبات الاكثر استرجاعا للكوره. سويسرا بتحتل صدارة الدول والمنتخبات في الأكثر تصدي للكرات، والمنتخب الإنجليزي بيحتل المركز الأول كأكثر المنتخبات حفاظا على شباكه النظيفة. طبعا ده يبين قد إيه استحقية المنتخب الأسباني والمنتخب الإيطالي والمنتخب الإنجليزي إن هو يوصلوا المراحل النهائية في البطولة دهيت، وطبعا ده كل ده بالإحصائيات بنتكلم على مستوى المنتخبات. اما بقى على مستوى اللاعبين ففي قصه مختلفه. رونالدو بيحتل صداره هدافي البطوله مع باتريك تشيك برصيد 5 اهداف. زوبير لاعب سويسرا كاكثر اللاعبين اسيستا في البطوله وصناعه للفرص، وسبينيزولا كاكثر اللاعبين سرعه، وجورجينيو كاكثر اللاعبين بيحتل صداره اللاعبين كاكثر التغطيه للمساحات في الملعب. باتريك تشيك وموراتا كاكثر اللاعبين تسديدا على المرمى. رايس جيمس كأكثر لاعبا تمريرا، وسبحان الله في 90 دقيقة لعبهم بس.
فيراتي بيحتل المركز الأول كأكثر اللاعبين عمل اعتراضا للكرة واستخلاص ليها، وأكانجي لاعب المنتخب السويسري كأكثر اللاعبين استرجاعا للكرة، وسومير حارس سويسرا كأكثر الحراس تصديا. الظريف ان في بعض المواقع كده، او مش بعض، هو موقع من المواقع الالكترونيه اللي بتهتم باخبار الرياضه نشرت كده سيناريو مختلف عن اللي حصل، وقال تخيل كده ان ساكا قدر يعدي من كليني، كان ممكن يحصل ايه؟ طبعا كلنا شفنا الاعتراض المستفزه من كليني لساكا اللي جابه من قفاه وراح رميه على الارض وما سابهوش يعدي، ان شاء الله كان يحصل له ايه. وطبعا ديت كانت نقطه مثيره للجدل لغايه دلوقتي، اللي بسببها 100,000 مشجع اتقدموا بعريضه وقعوا عليها باعاده المباراه النهائيه، لان المفروض الراجل ده كان ياخد طرد مش ياخد انذار. لكن اللي حصل، خلينا في اللي احنا فيه ونتوقع السيناريو ان ساكا قدر يعدي من كليني. الراجل ده لو كان عدى كان هيلاقي نفسه مع بونوتشي بس وخلاص، هو ودينو روما. وقال لك بس ساكا قدر يعدي ومرر تمريره حاسمه قويه لهاري كين اللي بيحط هدف قاتل في الدقيقه الاخيره من الدقائق الاخيره من المباراه، وبيحرز هدف الفوز، وانجلترا بتكسب البطوله. وهيتم اختيار هاري كين كاحسن لعيب في البطوله، والجماهير الانجليزيه تطلع بتدعم ساكا وبتصفه بان المستقبل للمنتخب بتاع الاسود الثلاثه، والصحف الانجليزيه هتطالب بمنح هاري كين للكره الذهبيه، والجماهير والصحف وكل الناس هيفضلوا يرددوا جمله اتس كامينج باك هوم، وتكريم ساوث جيت من الملكه اليزابيث ومنحه لقب السير. يعني كانت هتبقى قصه تانية، لكن ده كان التخيل. الواقع كان حاجة تانية، وإيطاليا قدرت تكسب وتعدي ويبقى عليها مسؤولية كبيرة الفترة اللي جاية، إن هي تقدر تثبت إن هي فعلا كانت الأحق والأقدر بإن هي تفوز بالبطولة ديت، ونشوف أدائها الفترة اللي جاية في تصفيات كأس العالم، وكأس العالم لما تروح وهيبقى عامل إزاي. نيجي بقى للليج بتاعنا ونستعرض كده العشرة الأوائل أو أصحاب العشر مراكز الأولى في الليج بتاع البوب شو، ونوجه التهنئة ليهم كلهم ونبارك لهم ونقول لهم ألف مبروك، وبصراحة كان منافسة قوية ما بينهم. ومعانا في المركز الأول فريق سوبر ستار عبد الله إبراهيم برصيد 388 نقطة، وترتيبه ل 12648 على العالم. اما في المركز الثاني فريق ايمادوس، ولو يا ريتني بكون بنطقها صح، برصيد 366 نقطة، وترتيبه ل 52412 على مستوى العالم. اما في المركز الثالث شيكو عمر عبد الرحمن برصيد 362 نقطة، وترتيبه على مستوى العالم ل 64249. فلسطين الحرة بالحاج أحمد رصيد 359 يحتل المركز الرابع، وترتيبه على مستوى العالم ل 74280. أما في المركز الخامس نور البطل نور الدين توفيق برصيد 356 نقطة، وترتيبه على مستوى العالم ل 85340. ويجي في المركز السادس فريق فلسطين الحرة حمدي ريتا برصيد 345 نقطة، وترتيبه على العالم ال 134893. أما في المركز السابع أوفا كام سبعاية كده محمود الديب برصيد 338 نقطة، وترتيبه على العالم 174937. أما في المركز الثامن إيجي مان برصيد 337 نقطة، وترتيبه على العالم 181110. وفي المركز التاسع وبنفس عدد النقاط سترينجر برصيد 337 برضه، وترتيبه برضه على مستوى العالم 181110. أما في المركز العاشر يجي عندنا محمد مروان برصيد 334 نقطة، وترتيبه على مستوى العالم 200610. طبعا مبروك للعشر الأوائل، حققوا نتيجة رائعة وأرقام كلها قياسية، والناس مرتبة على العالم ترتيبات رائعة. أتمنى التوفيق لكم كل الناس، ومستنيكم في فانتسي الدوري الإنجليزي البريمير ليج. وعلى ذكر الدوري الإنجليزي أنا سايب لك تحت في الديسكريبشن تحت كود ولينك الاشتراك في الدوري الإنجليزي، خش اشترك معانا. منافسات البريمير ليج قوية ولها طعم تاني. أما أنا بقى جبت بقى يعني 286 نقطة واحتليت المركز ال17، وترتيبي على مستوى العالم حوالي 723 ألف وكسور. وطبعا بالنسبة لأول مرة الفانسي ده بيتعمل في مسابقة اليورو، وطبعا حقق أرقام قياسية كتيرة جدا وأعلى نسبة مشاركة. تقريبا كان بيلعب اللعبة ديت حوالي 3,750,000 لاعب من على مستوى العالم، فبصراحة كانت منافسة قوية.
نيجي بقى لتوقعاتي قبل البطولة وفي وسط البطولة كانت عاملة ازاي. طبعا زي ما حضرتك شايف كده قدامك قبل البطولة ما تبدأ انا كنت متوقع التوقعات بتاعتي كان 49 توقع، 17 منهم كان صحيح برصيد 47 نقطة. وطبعا بعد دور المجموعات كان في توقع تاني، فتحوا توقع تاني من بعد دور المجموعات للناس اللي عايزة تعدل توقعاتها. وتوقعاتي بعد دور المجموعات كان عبارة عن 15 توقع، 8 منهم كان صحيح برصيد 24 نقطة. شاركني في الكومنتات كده وقول لي انت لغاية دلوقتي توقعاتك جايب فيها كام، وايه اكتر عدد يعني التوقعات الصحيحة اللي عملتها من التوقعات دي كلها. اما بقى الفقرة الاخيرة هعلن لك عن التشكيلة المثالي لليورو في وجهة نظري انا، ولو انت مختلف معايا وليك رأي تاني شاركني بيه في الكومنتات وقول لي من وجهة نظرك ايه التشكيلة المثالية لليورو. عندي في الهجوم زي ما انت شايف رونالدو وباتريك تشيك وستيرلينج، اما في خط الوسط زوبير واولومو وبدري وفيليبس، وفي الدفاع سبينازولا ولوكشو ومايا هيل، وفي حراسة المرمى سومير حارس سويسرا. دولت أبرز الأسماء في وجهة نظري، ودولت يعني التشكيلة المثالية للفريق يعني بتاع بطولة اليورو 2021. وزي ما بقول لك لو ليك وجهة نظر تانية شاركني بيها في الكومنتات. وأخيرا وليس أخيرا وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة، أتمنى ما أكونش طولت عليكم. وطبعا يعني في كل مرة زي ما بقول لك بشكرك جدا لكل الناس اللي بتتابعني وبتعمل لي لايك وشير وبتشترك معايا في القناة، وما تنساش تكمل دعم ليا وتشترك في القناة. ولو لسه ما اشتركتش خش اشترك معانا واعمل سبسكرايب للقناة، هتلاقي زرار احمر تحت هتدوس عليه وجنبيه جرس التنبيهات هتفعله. وطبعا ما تنساش اللايك والشير مهم جدا، اللايك جدا مهم جدا عندي في اليوتيوب علشان بيساعد على انتشار الحلقة. وطبعا لو لسه ما اشتركتش معايا في صفحاتنا على مواقع التواصل الاجتماعي المختلفة، الفيسبوك عندنا صفحتين بنفس الاسم، واحدة بيج رسمية للقناة والتانية جروب بنقعد نتكلم عليها، والانستجرام والتويتر خش اشترك معانا فيهم عشان دايما تبقى 24 ساعة مع بعض على ابرز الاخبار والتحليلات، نتكلم ونقول تحليلات واخبار ودايما تبقى معانا على مستوى الحدث. واخيرا وليس اخيرا شكرا لكل الناس اللي بتدعمني، وارجوك كمل دعم ليا ما تتخلاش عني، وارجوكوا دايما خليكم معايا.